يا مساء الجمال، كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. هنعمل مع بعض النهاردة الزبادي البيتي بطريقة سهلة جدا جدا وبسيطة. سبق وعملت معاكم الزبادي كذا مرة مع بعض. هنزل لكم اللينكات بتاع الحلقات اللي قبل كده. هنعمله النهاردة بطريقة سهلة جدا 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 وبسيطة، مش هتكلفنا اي حاجة. هنحتاج بس فقط لبن وكوباية زبادي، ودي اول مرة بس بنحتاج كوباية زبادي من بره. بعد كده بناخد زبادي من اللي احنا عاملينه وبنستخدمها، مفيش اي مشكله. الزبادي بتاعنا زي ما انتم شايفين متماسك وكمان كريمي وبجد تحفه. انا هنا واخده القشطه بتاعه اللبن عشان انا محتاجاها، والزبادي برده معايا بيبقى ليه برده وش بسيط جدا عشان الاولاد والاطفال وعشان برده الدسم. فانا هنا قللت الدسم شويه، خدت القشطه بعد ما غليت اللبن وجمد معايا في التلاجة القشطه بتاعته، خدتها واحتفظت بيها في علبه عشان بستخدمها بعد كده. بعمل منها الزبدة اللي احنا سبق وعملتها معاكم برضو في حلقة قبل كده، وهعمل لكم برضو ان شاء الله حلقة تانية. الزبادي بقى بتاعنا بسيط جدا جدا وسهل. شايفين الجمال والتماسك والحلاوة؟ يلا بينا ندخل بقى ونشوف الحاجات الجميلة دي عملناها ازاي. هحتاج في الوصفة دي النهاردة لتر من اللبن كامل الدسم او الحليب كامل الدسم، ومعايا علبة زبادي وزنها حوالي 110 جرام. تمام. هجيب بقى اي شفشق معايا، اي حاجة احب اضرب فيها، ممكن شفشق الخلاط، ممكن الشفشق بتاع الهاند بلندر. هنزل فيه بكوباية الزبادي بالشكل ده. طبعا زي ما قلت لكم انا اول مره بس اللي بستخدم كوبايه زبادي من بره. بعد كده باخد زبادي من اللي انا عاملاه في البيت واقدر اشتغل بيه الزبادي كل يوم، مفيش اي مشكله. تمام. اول مره الخميره بتاعت الزبادي بس هي اللي بجيبها من بره، بعد كده بستخدم اللي انا عاملاه. هجيب بقى هنا انا قبل ما اشتغل ولعت الفرن بتاعي او سخنت الفرن بتاعي على درجه حراره 150. شغلته لمده 5-6 دقايق. سخن حلو. تمام. هطفي عليه، واللبن بتاعي هنا يقدر ندفيه. لو انت طبعا عملتي زي وخدتي الوش بتاعه، هتيجي بقى تشغلي عليه النار وتدفيه بسيط، يبقى عامل زي رضعة البيبي بالظبط. تمام. هنحط بقى كوبايه من اللبن على الزبادي، وهجيب اضرب بشفشق الخلاط زي ما قلت لكم في الخلاط او بالمضرب اليدوي او باي حاجه انت بترتاحي بيها. انا بالنسبه لي استخدمت الهاند بلندر. هشغل بقى وانعم الخليط ده خالص، هخليه كريمي جدا جدا. كوبايه اللبن اللي انا حطيتها بنفس معيار كوبايه الزبادي، هضرب بالشكل ده كده علشان انعم الخليط بتاعي. وطبعا زي ما قلت لك اللبن بتاعي بيكون فاتر جدا زي رضعة البيبي، والفرن بتاعي بيكون سخن، وفي نفس الوقت بحط ميه في الكاتل بقى على البوتاجاز في البراد، مفيش اي مشكله. بنسخن ميه طبعا ما بتوصلش لدرجه الغليان علشان دي اللي هنعمل بيها الحمام المائي بتاع الزبادي. تمام كده. كده تمام قوي. هفصل بقى الهاند بلندر بتاعي بعد ما اتاكد ان الخليط بقى كريمي جدا وحلو زي ما انتم شايفين اهو. هجيب الحله بتاعتي او الكازرولة اللي فيها اللبن، وهنزل بالخليط ده عليه وبالمضرب اليدوي هقلب كويس جدا جدا زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. شايفين الخليط كريمي جدا اهو. هبدا اقلب الخليط ده كويس جدا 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 بالشكل ده كده بالمضرب اليدوي لحد لما يختلطوا مع بعض. وفي نفس الوقت بكون محضره الكوبايات بتاعتي او الفخار بتاعي، اي حاجه انت بتحبي تستخدميها بتكوني مجهزاها في صينيه او في قارب، مفيش اي مشكله، عشان ده اللي هندخله الفرن يعمل عمليه التخمير بتاعت الزبادي. وهبدا بقى ارصها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهملى الكبات بتاعتي او القوالب بتاعتي اللي انا هحط فيها الزبادي بالشكل ده كده. انا الكميه دي عملت لي 7 من الفخار اللي انتوا شايفينه ده، فيهم 2 كبار والاربعه او سوري ال5 متوسطين. يعني انا عندي كده في 2 اكبر من الباقي، اكبر بشويه، يعني يعتبر ان احنا عاملين علبتين من الزبادي الكبير اللي بيتباع دلوقتي ب9 جنيه في المحلات وب10 جنيه، وعاملين 5 من اللي بيتباع ب7 جنيه اللي هي الصغيره. حطيناهم بالشكل ده. هجيب بقى استرتش وهغطي الكلام دوت. وهجيب بقى طبعا الميه اللي انا مسخناها وما توصلش لدرجه الغليان، وهبدا انزل في الصينيه بتاعتي علشان اوصل لربع الكوبايه بتاعتي او ربع الطاجن بتاعي ميه دافيه، علشان خاطر تبدا تعمل عمليه
التخمير بتاع الزبادي. تمام. ولو الميه كانت سخنه جدا جدا الزبادي بتاعي مش هيتفاعل ومش هيبقى كويس، ولو الفرن برضو درجه حرارته عاليه وكان سخن جامد الزبادي بتاعي مش هيبقى مظبوط. انا كده كنت حاطه الميه زي ما انتم شايفين بتطلع بخار بسيط اهو. بنزل بقى وهعمل لحد ربع الكب بتاعي بالظبط بالطريقه دي، وهغطيها بقى بستريتش راب. وزي ما انتم شايفين انا كده غطيتها والبخار اتكتم. هشيل بقى الصينيه دي بالراحه كده وهحطها على الشبكه بتاعه الفرن وهقفل عليه لمده 4 ساعات، مش هفتح عليه خالص. تمام. لحد لما الزبادي بتاعي يبقى يتماسك. وطبعا انا طلعته وحطيته بعد كده في التلاجة، شلته من الميه وحطيته في التلاجة. وده الزبادي بعد ما جمد، شايفين شكله بجد تحفه، ما خدش مننا وقت خالص، وحاجه انضف واوفر بكتير من بره. تقدري تعمليه كل يوم للولاد في السحور او غير رمضان. انتي الزبادي ده من الحاجات الممتعه جدا جدا، تقدري تعتبريها وجبه اساسيه للعشاء، تاكليها كده مع لو انتي بتعملي دايت ممكن تحطي عليها معلقتين من الشوفان مع عصره ليمون، بجد تحفه. تقدري تاكليه كده ساده. انا عاملاه الوش بتاعه خفيف جدا زي ما قلت علشان ما يبقاش في كوليسترول كتير للاولاد وبالنسبه برضو للناس اللي بتعمل دايت. الزبادي بتاعي متماسك جدا يا جماعه، وبجد عايزه اقول لك كريم وطعمه حلو. شايفين ده بقى الزبادي البيتي بطريقه سهله وبسيطه. لو عجبك بقى الفيديو بتاعنا النهارده وعجبتك الوصفه ما تنسيش تعملي لايك وشير للفيديو، وكمان ما تنسيش تشتركي في البيج القناه الجديد احلى الوصفات مع مونيتا. وانتظروني في حلقات تانية كتير ان شاء الله. لو في اي وصفه نفسكم فيها تقدروا تبعتولي في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل سنه وانتم طيبين.